هلا اشتركوا قبل لا تشاهدون الفيديو، طلعت الفيديو اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس ترى كل شيء يوصلكم جديد مع التوضيح. سأعد لكم اخر الاخبار نوضحها لكم. محافظة بغداد وكذلك محافظة المثنى يعطلان دوام يوم غدا الخميس ذكرى استشهاد الإمام موسى الكاظم عليه السلام. ويوم أمس شرنا لكم محافظة واسط ومحافظة الديوانية، بذلك صار 4 محافظات لحد الآن معطلات الدوام يوم غدا الخميس يوم 16/2 مناسبة ذكرى استشهاد الإمام موسى الكاظم عليه السلام. اما اي محافظة راح تعطل الدوام يعني بخلال الساعات القادمة اكيد هماته، يعني اذا عطلت اي محافظة راح ننشرها لكم. فانطروا الفيديو، اشتركوا بالقناة وراقبوا قناتنا اليوتيوب، وكذلك ادخلوا قناة التليجرام رابطها بالوصف والتعليق حتى ما يفوتكم اي شيء ان شاء الله. نرجع ونتذكر يوم غدا الخميس يوم 16/2/2023 لحد هذه اللحظة 4 محافظات معطلات الدوام. يوم امس شلنا لكم محافظتين اللي هن واسط والديوانيه، وهسه قبل دقائق عطلت الدوام محافظة بغداد ومحافظة المثنى، بذلك صار 4 محافظات تحت هذه اللحظة معطلات الدوام. واي محافظة راح تعطل دوام اكيد قبل راح ننشرها لكم على اليوتيوب وعلى التليجرام. لا تنسون like الفيديو، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى كل شيء يوصلكم جديد وكل شيء يوصلكم اول باول ما يفوتكم اي شيء ان شاء الله.